تنورة تريكو للبنات والسيدات مميز كتير. أنا متأكدة إنه رح تعجبك، خصوصا بس تشوفي طريقة حياكتها السهلة. إذا حابة تشتغلي هاي التنورة تابعي معي الخطوات لنهاية الفيديو. مرحبا، معكم رنا من قناة كرافتس باي مس ويف. كيف حالكم؟ إن شاء الله تكونوا بخير. هلأ ببداية الفيديو بدي أعطيكم بس نصيحة قبل ما نبدأ بخطوات كيف نحيكها لهاي التنورة. إذا كنت من قبل منك شاغلة الدروب القصيرة، رح أترك لك رابط فيديو لطريقتين أنا مصورتهم، الجيرمان شورت روز والراب أند تيرن شورت روز، بصندوق الوصف. شوفيهم واشتغلي يعني طب كيف بيشتغلوا الدروب القصيرة، لأنه هاي التنورة بتعتمد على الدروب القصيرة. وبعدين ارجعي تابعي معي الفيديو. هونيك شارحتهم بطريقة كتير سهلة. هلا خلينا ننتقل لحتى نحكي شو بدنا أدوات. أكيد أهم شي أول شي بدي أحكي عن الخيط والإبرة. استخدمت أنا بالتنورة خيط أليز أنجورا جولد. رقم اللون يلي شاغلته هيدا اللون 161، رقمه كتير حلو. مكوناته لهيدا الخيط 80% أكريليك و20% صوف. قلبه 100 جرام، 550 متر. مقاس إبرتي اللي كنت عم بشتغل فيها 3.5. طبعا فيك تستخدمي أي وزن خيط حاببتي مع الإبرة المناسبة له. كيف؟ هلأ طبعا غرز البداية الخاصة بوزن خيطك ومقاس إبرتك رح تختلف عن غرز بدايتي أنا بشكل خاص والعينة بشكل عام. فرح أحكي كيف نحدد عدد الكاست أون لأي نوع خيط خلال الفيديو طبعا بعد شوي. وحيكون في فيديو منفصل كيف نعمل عينة قياس وكيف نحدد طول القطعة قد ايه بدنا، طول كم غرزة بدها، وكل هالأمور هونيك بشكل تفصيلي. حتلاقوا رابط الفيديو بصندوق الوصف. بالفيديو شارحة كيف نعمل عينة ونطلع منها الغرز الكاست اون بشكل مفصل. بهيدا الفيديو حاحكي بس بشكل يعني مش مفصل مثل بالفيديو الخاص بي كيف نعمل عينة، حتى الفيديو ما يكون طويل. هلا بالنسبة للأدوات الأخرى بدنا ماركرز، وبدنا إبرة تنظيف. طبعا بدنا وحدة قياس، فيك تستخدمي أي نوع وحدة قياس ما مشكلة. أنا هايدي بستخدمها لأخد العينة يعني مزبوط، أما لقيس بس اشتغل يعني الحياكة بستخدم هو الميجرينج تيب. بدنا مقاس، وكمان بدنا شغلة للتنورة، بدنا مثل هيك العرض اللي انت بدك اياه ما مشكلة. انا متوفر عندي هيدا الاستيك باند مطاط. العرض يلي انا معي اياه هون 3 سنتيمتر، فيك تستخدمي 5 سنتيمتر قد ايه بدك انت. الخصر الويست باند يكون عرضه، فيك انت بس تروحي عند اللي ببيع كلف وهالامور تطلبي يكون عرض المطاط مثلا 5 سنتي. انا هون عندي 3 سنتي، بس نوصل لمرحلة الخصر حاشتغل 3 سنتي. هلا من بعد ما حكينا عن الادوات خلينا ننتقل كيف نحدد غرز البداية وعلى اي اساس. طريقة كتير سهلة. اول شي لازم نعمل عينة قياس باي مشروع حابين نبدأ فيه ونكون على انه متأكدين. لازم نعمل عينة قياس بالخيط اللي حنستخدمه والابرة اكيد. انا اكيد اشتغلت هون عينة قياس هاي حتى حدد فيها. انا بدي كان 10 سنتي حتى حدد فيها انه كم غرزة فيني ابدأ. هلا حدلكن على الطريقة. بعينة القياس يلي هون انا استخدمت، خليني نشيل هاي على جنب. بعينة القياس هاي انا استخدمت ابرة مقاس 3.5 مليمتر، واستخدمت كمان خيط انجورا جولد. هجيب المسطرة. اول شي بدي اشوف انا بال10 سنتي قد ايه عندي غرز، كم غرزة فيه. حددت انا هول البنزل السود عندي 19 غرزة انا بالبنز السود. هنكتبهم على ورقة على جنب انه بال10 سنتي عندي 19 غرزة. وبالعرض لأعرف كم سطر فيه
أنا حددت، وبال10 سنتي في عندي 22 سطر، يعني 11 سطر بالجارتر ستيتش، يعني بعد بس أنا الأسطر اللي مبينة عندي. هلا من بعد ما أنا تأكدت من العينة وعرفت إنه معي 19 غرزة بال10 سنتي، 22 سطر الجارتر ستيتش، هحط العينة على جنب. طبعا أنا بكون سجلت الأرقام عندي. هجيب الدفتر وآلة الحاسبة، أكيد بدنا نعمل شوية رياضيات. بدنا نحط إنه أنا عملت مربع القياس اللي هو 10 ضرب 10 سنتي. عنا هون بال10 سنتي 19 لوب، وهون بال10 سنتي كم سطر طلع معنا؟ 11 سطر بالجارتر ستيتش. اوكي، يعني هن بالفعل 22 سطر. اوكي، هلا بدنا ننتقل نحن لمرحلة نقيس فيها دوران الخصر الخاص فينا او الخاص بالشخص يلي حنشتغله، يعني هيدا التنورة او باي شيء، اي قطعة انت بدك تشتغليها لحدا او لإلك. حناخد دوران الخصر او دوران الرأس اذا بدنا نعمل طاقية، دوران تحت الخصر اذا بدنا نبدأ كنزة من تحت. دوران اي شيء انت بدك تاخديه حتاخديه بالسنتيمتر او بالانش، ما مشكلة. مثلا انا بهاي التنورة دوران الخصر 80 سنتي. اوكي، هلا بدنا ناخد بعين الاعتبار شغلة، انه حناخد مقاسين، مقاس طول التنورة، اكتبها هون. عنا مقاس لطول التنورة، اوكي، بالسنتيمتر اكيد، وحناخد مقاس للدوران الخصر. فعنا مقاسين نحن، طول التنورة قديه بدنا اياها، ودوران الخصر يلي معنا. اوكي، فحنعمل حسابات لدوران الخصر وحسابات لطول التنورة اللي هو الكاست اون، لانه آلية شغلها لهاي التنورة حتكون بشكل افقي هيك. هنشتغلها بهاي الجهة هيك بشكل افقي، وبنفس الوقت حنكون عم نترك غرز. حنحدد قد كم غرزة لازم نترك ليصير معنا 80 سنتي للخصر طول ما نحن عم نشتغل هيدا الويدجز. شوفوا هي مؤلفة من ويدجز او بليد او تشفرات. التنورة هلا برجيكم اياها على جنب، مؤلفة من شفرات. اوكي، كل شفرة او ويدج مؤلفة من الشورت روز. هاي عنا اول ويدج، الثانية، الثالثة. هلا نحن وعم نشتغلهم للويدج حنكون عم نترك هون غرز او عم نزيد غرز، لانه في نوعين من التنورة حاحكيهم، تنورة بتيلز او ذيول، تنورة متساوية ما إلها من تحت تيلز. فهول الغرز اللي عم نتركهم فوق هن اللي حيحددوا لنا الخصر. من بعد ما نحن نعمل حساباتنا بنكون عارفين كم غرزة حنترك للخصر وقد ايه حنعمل كاست اون. هلا بس نشتغل الكاست اون خلص بنكون طلعنا يعني الحسابات. هلا مثل ما قلت انا بال10 سنتي طلع لي 19 لوب. فيكي ما ضروري بال10 سنتي، يعني انا بتنورتي كل 8 سنتي كنت عم بزيد غرز للخصر. فأنا بحسب قديه 8 سنتي كم غرزة. 8 سنتي أنا كانوا عندي 15 لوب. اوكي، فأنا باخد 10 سنتي بس لأعرف كم غرزة بال10 سنتي ويكون سهل علي الحسابات. بس فيكي كمان ب8 سنتي، 7 سنتي، 9 سنتي، قد ما بدك انت، قديه بدك تقسمي محيط الخصر لكم سنتي وكم وجه بدك تعملي. طول ما عملنا وجز اكتر كل ما كانت فلير او كلوش اكتر. يعني مثلا انا 80 سنتي يعني لازم اعمل 10 وجز، فحتكون معي عادي يعني تنورة العادية.
هول الويدجز. هون اشتغلت هيدي العينة بخيط باتيك، فواضحين معنا الويدجز يلي شغلتهم. هيدا الشكل واضح معنا. هون الشورت روز، هيك أنا كنت عم بشتغل وكنت بنفس الوقت عم بترك غرز للخصر. اشتغلت الويدجز كلهم وتركت غرز للخصر. أنا حددت قبل ما أشتغل قد طول التنورة بدي إياها، وبنفس الوقت كم سنتي حيكون معي هون، كم لوب حأترك بالسنتيات يلي حأتركهم هون. أنا بهاي التنورة الخصر 80 سنتي، ال 8 سنتي 15 لوب، فكنت اترك 15 لوب هون 8 سنتي، فأنا المفروض أعمل 10 ويدجز، فبيطلع معي المقاس الخصر طبيعي بيزبط معي. فمثل ما قلت ان شاء الله ما تكونوا لخبطتوا، بس هي كتير سهلة. لما هلأ اعطيكم كمان شو تشتغلوا عينة تكون سهلة اكتر، بس هول مبدئيا لازم نعملهم. انا كل 8 سنتي مثل ما قلت 15 لوب معي. هول اللي حاتركهم انا كل ما بدي ابدأ شفرة جديدة بدي اترك 15 غرزة، وبدي ارجع اضيف انا ونازلة لا ابدأ ويدج جديدة بدي ضيف 15 غرزة. إذا بدي التنورة تكون ايفن متساوية، إذا بدي إياها إلى تيلز هاشتغل عادي، وآخر شي هون ضيف ال 15 لوب، أو انت كم غرزة يعني حابة كنت تتركي للخصر بتضيفيهم تحت. هلا حوضح لكم إياها أكتر. هجيب عاملة أنا 2 سكتش لنوعين التنورة. هيدي السكتش إذا بدنا إياها التنورة فيها تيلز، هنزلكن هول حصورن يعني بشكل واضح ونزلن عندي على الكوميونتي. بس تفوتي على القناة في تاب اسمه كوميونتي، حد قائمة التشغيل في كوميونتي كمان تاب، فهونيك بتضغط عليه. حط لكم صورة حتى توضح اكتر للي ما بيعرف. حكون منزلتهم فيكم تاخدوهم، هحط للصورتين. فهلا بس ركزوا معي شو حاشرح انا هون على هول النوعين التنورة، وانتو حتقدروا تاخدوا هول سكتش تاخدوهم صورة من الكوميونتي. وكمان حنزلهم عندي على الانستغرام. يلي ما متابعتنا الانستغرام حتلاقي رائبة انستغرامي تحت بصندوق الوصف، فيك كمان تروحي وتاخدي الصور من هونيك. هلا حاشرح عن التنورة يلي بدون تيلز. حاطط لكم صورة لتنورة بتيلز، أنا كنت بدي أشتغلها بصراحة بس ما كان معي وقت، وحابة أشتغلها بالخيط الباتيك، بس ما كان معي وقت. اشتغلت التنورة بس يلي بدون تيلز من تحت، هيدي الإيفن سكيرت. ما حتكون واضحة إذا حطيتها، حط لكم كمان صورة كيف التنورة واضحة، أكيد شفتوها ببداية الفيديو. هلا خلينا دغري بسرعة ننتقل للسكتشات يلي أنا رسمتها. أول شي عنا هون الكاست اون. انا قد ايه بدي بلش؟ اوكي، هون حنشتغل الشورت روز. انا بالتنوره يعني او بالشغل يلي حاشرحه هلا حاشتغل الجيرمن شورت روز، فكنت كل 5 غرز اعمل شورت روز، كل 5 غرز اعمل شورت روز. اذا بدك تعملي الراب اند تيرن كمان بتزبط، بس بدك تتركي 4 غرز، وبالخامسه الغرزه الخامسه بدك تعملي عليها لفة الخيط وتعودي ترجعي. اوكي، تعملي عليها الراب اند تيرن. فانا هون كل 5 غرز عم بعمل كنت شورت روز، عم بروح وبرجع. اول شي كمان هلا حاشرح لكم اياها تطبيقيا بالشغل، بس انا اول شي بدي اشرح كله بشكل نظري ونتابع. مثل ما شايفين محددة انا اللون الاحمر اللي هو طالع طلوع، واللون الازرق هو نازل نزول. اشتغلت انا هون الكاست اون، وكمان عملت هون عم بشتغل بالجارتر ستيتش، يعني النت على الوجه والخلف. طلعت طلوع ورجعت نزلت. هلا هون بدي ابدأ اعمل الشورت روز. اول شي حاجي حاطلع 5 غرز، حلف وارجع للبداية. هاي اول شورت روز. تاني شورت روز حاطلع حزيد 5 غرز، يعني صار عندي 10 غرز، حارجع انزل.
حارجع تالت شورت روز، حاطلع حيصير عندي 15 غرزة. انا حيبين معي لما بيكون في عنا فراغ بسيط، بكون هون انا محل ما بدي اضيف الخمس غرز التاليين. هرجع انزل، اطلع لعند 20 غرزة وانزل، اطلع لعند 25 غرزة وانزل، لعند 30 غرزة وانزل، وهكذا يعني 35 غرزة وانزل، لا خلص انا الكاست اون يلي انا العدد الكاست اون يلي انا حطيته 130 115 200 قد ايه انا حاطه كاست اون. بدي ضلني اروح واجي اعمل الشورت روز عليهم. هيدا سكتش لعين صغيره، فيك انت تشتغليها مثل ما انا اشتغلت، يعني هاي العين الصغيره اللي باللون الازرق حطيتها. اوكي، من بعد ما اوصل وخلص انا كل الغرز الكاست اون يلي واشتغلت عليهم الشورت روز، بكون خلصت اول ويست بليد او ويدج او الشفرة. اول شي خلصت. هلا اذا بدك تشتغليها من تحت ايفن ما يكون لها تيلز، حنترك. انت حتكوني حددتي كم غرزة حتتركي. انا هون بالعينة حاترك 10 غرز، حط ماركر وحكمل شغل لتحت لأبدأ وجه جديدة. بس بأنا وعم بنزل بدي أعمل بحساباتي إنه أنا بدي أضيف العدد الغرز يلي أنا محددتن للخصر. أنا 10 غرز، فأنا ونازلة خلصت يعني من الوجه الأولى بدي أضيف evenly بشكل متساوي 10 غرز. بس وصلت لهون أنا رجع معي العدد وضايف ال10 غرز بشكل طبيعي. حارجع كرر واعمل الوجه الثانية، اطلع وانزل اعمل الشورت روز. انا بهاي العينة 6 شورت روز عم بعمل، يعني 12 رو اذا بدنا نفصلهم، هن 6 بالجارتر ستيتش. بالنسبة لأنا عم بعمل شورت روز عم بيكونوا معي 6 مرات بس. هعمل الوجه الثانية وكمان نفس الشي، بس اوصل وخلصها للوجه الثانية وكون عاملة هون الشورت روز كلهم على مدى الكاست اون يلي انا شغلته. حاترك 10 غرز للخصر، شايفين هاي هون تاركة وهون تاركة، هاي صار معي 20 غرزة للخصر. ححط ماركر وكمل انزل نزول لابدأ الوجه الثالثة والرابعة والخامسة. حزيد اللوبس بشكل متساوي، عدد اللوبس يلي أنا قررتهم ببداية الشغل من خلال العينة. هاي بالنسبة للتنورة اللي بتكون ايفن. ننتقل للتنورة اللي بتكون إلها تايلز. نفس الشغل هون، بس بدل ما نزيد الغرز خلال نحنا ونازلين عم نضيفهم ايفنلي خلال نحنا ونازلين، هون حننزل عادي حنضيفهم لحال. انا هون خلصت وصلت هون، هعمل كاست اون ل10 غرز او الغرز اللي انا محددتهم قد ايه بدي اترك للخصر. حضيف هعمل كاست اون للغرز يلي انا بدي اياهم وبشتغل الشورت روز. طبعا هون حنكون حطينا ماركر لانه حنطلع نحنا بعدد الغرز يلي بدأنا فيه الكاست اون، ما بدنا نزيد ولا ننقص. نحنا ضفنا هون الغرز يلي هون تركنا هون 10 غرز. انا بهيدا سكتش تاركة 10 غرز، هون انا ضفت 10 غرز، فانا الكاست اون بعده هو ذاته، بس الشكل التنورة تغير، حيصير كتيل معنا اياها. ما بدي خرطش عليه عشان بدي اصور لكم اياها. حنعمل الشورت روز على مدى الكاست اون يلي انا سويته كلياته. بهاي التنورة انا كان 115، وحضلني اعمل هول الشورت روز. حكرر ليصير معي ويدجز او شفرات. انا قديه من الاول حددت، مثلا انا هون ال10 غرز عم بيعملوا لنقول 5 سنتي، فانا هون بقرر قديه بدي اعمل ويدجز ليصير معي الخصر بالسنتي مثل ما انا بدي اياه. هلا من بعد ما شرحت بشكل يعني ان شاء الله يكون سهل عن هول السكتشز، مثل ما قلت حترك لكم اياهم بالكوميونتي عندي هون بالقناة، وحاتركهم كمان
بالانستغرام عندي. كل الروابط بتلاقوه تحت بصندوق الوصف. هلا خلينا ننتقل لاشرح لكم هلا كيف نحسب كيف نحسب يعني كل شيء. هلا اول شيء انا بدي طول التنورة، هاي التنورة انا بدي الطول تاعها، غير اللون، انا بدي الطول يكون 60 سنتي، والخصر انا حددناه قبل انه انا بدي اياه 80 سنتي، يعني لازم اترك 15 لوب. ال 15 لوب هن 8 سنتي بالنسبة لعينتي. اوكي، انا بدي تنورتي 60 سنتي، هاي ححط على هيدا 60 سنتي. هلا حقلكن المعادلة يلي حنستعملها دايما بأي خط بأي شيء نحن استخدمناه. بدنا نطلع نحن محيط رأس، محيط خصر، طول الكم، حيلا طول بالسنتي بدنا نطلعه أو بالإنش ما مشكلة. بدنا نحطه بهيك معادلة. ححط هون اكس اللي هو العدد المجهول يلي أنا ما بعرفه يلي بدي اطلعه، عدد البداية لطول التنورة، الكاست اون. بدي اعرف انا كم غرزة بدي اعمل كاست اون ليكون معي 60 سنتي. فبعمل اكس اللي هو الرقم المجهول على هون بدي احط فوق انا بدي التنورة 60 سنتي. اوكي، ضرب بدي احط انا كم غرزة معي ب8 سنتي او بال10 سنتي او اي سنتي انت، يعني كم غرزة بالسنتي اللي طلع معك. انا طلع معي بالعين اذا بتتذكروا 19 غرزة بال10 سنتي، فبدي احط هون 19 غرزة على 10 سنتي. على ال10 سنتي بدي احسبهم، 60 ضرب 19 قسمة 10 بيطلع معي 114. أنا بحالتي ضفت واحد، فأنا بدأت 115. تنورتي بدأتها ب 115، أنا زدت واحد بس لسهولة العد حتى أطلع 5 بالشورت روز. فهذه هي المعادلة يلي بدنا دايما نستخدمها حتى نكتشف الكاست اون يلي بدنا اياه بمشاريعنا. هلا انا بال15 لوب عند 8 ب8 سنتي عطاني 15 لوب، هاي لمحيط الخصر، و80 سنتي. طيب حاعملكم اياها للخصر. هاي الخصر، هون الخصر 80 سنتي. بدي اعرف انا كم غرزة حيكون معي للخصر بنهاية الشغل، انا كم وجه لازم اعمل. عندي 80 سنتي ضرب 15 غرزة قسمة 8 سنتي، ب8 سنتي عطاني 15 غرزة. هأعمل 8 ضرب 15 قسمة 8 بيطلع معي 150. اوكي، طلع معي 150. طيب انا كررتهم لهول، وعسست هولي 10 مرات انا مكرر. طيب انا اذا محيط الخصر 112 سنتي، 112 سنتي أنا بدي أعرف كم غرزة حيكون معي، فباخد 112 سنتي. أنا قست الخصر عندي 112، بضربها ب15 لوب على 8 سنتي. أنا بال8 سنتي عندي 15 لوب، هأحسبها 112 ضرب 15 غرزة حيكون عندي على الخصر قسمة 8، فأنا حيكون معي 210 غرز بنهاية لما اشتغل انا ال14 ويدجز الكامل. ان شاء الله بفيديو كيف نعمل جيج وكيف نعمل العينة يعني وكيف نحسب الطول وما الطول كله حاعمل له فيديوهات ونزلهم على القناة. هلا حكيت بشكل سريع بس حتى نعرف كيف نشتغل التنورة.
هلا ححط كل شي على جنب. حاشتغل قدامكم العينة يلي شرحتها، حاشتغل امامكم. هيدي تنورة مع تايل وبلا تايل، بخيط كوتون جولد. عملت له انا العينة وعرفت قد ايه بدي اشتغل. هاي العينة تاعت الكوتون جولد. حاشتغل انا امامكم هيدي الرسمة، اوكي. وبنفس الوقت حاشرح لكم كيف نعملها مع زيول وبلا زيول. هلا عملت انا عينة بخيط كوتون جولد والابرة 3.5 ملم. اذا بدي اجي اخد انا القياس هلا كطول، ما ضروري اشتغل انا 10 سنتي. اكيد انا بفيديو العينة حكيت هالشي. ب2 سنتي مثلا بعد كم رو معي او كم سطر، وبدي اخد انا بهيدا الشكل كم غرزة معي. حجيب إبرتين بس حتى بدي حدد أنا كم غرزة، أوكي. هلأ بدي أعد اللوبس بس لإلكن أنا كم غرزة طلع معي. ححدد بدي أعد أنا بال10 سنتي. هاي بدي أعد. هلأ يا أما حنعد البريدجز اللي فوق يلي تحت. هبلش أنا هعد اللي تحت. هي 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23. فأنا بال10 سنتي عندي 23 غرزة بخيط الكوتون جولد. و بخيط الكوتون جولد هجيب ورقة حتى نحسب مع بعض. طيب هلأ من بعد ما عملنا أنا العينة معي بال10 سنتي وأخدت قياس هون كم سطر. ب2 سنتي معي 4 أسطر. ب2 سنتي للطول معي 4 روز. هيدول اللي حاخدهم أنا وأحسبهم. هون length وهول قديه الكاست اون. هلا حاحسب هون. أنا مثلا بدي أعرف قديه أعمل عدد غرز لكاست اون. هسميه اكس اللي هي الكاست اون. أنا بدي أعرف قديه بدي حط بدايات غرز ويعطيني. لنقول أنا بدي 60 سنتي معي محيط شغلة أو طول شغلة 60 سنتي. بدي أعرف أنا كم غرزة المفروض حط. فال60 سنتي هحط 60 ضرب 23 على ال10 سنتي. أنا بال10 سنتي أعطاني 23 لوب. هأحسبها. هلأ بضرب ال60 ب23 قسمة 10 حيطلع معي 138 غرزة. فأنا الكاست اون لازم يكون 138. هأحصل على 60 سنتي. هلا بدنا نجي إذا بدي أعرف أنا كم سطر بده يطلع معي. لنقول أنا بدي القطعة 30 سنتي تكون. أنا بدي قطعة طولها 30 سنتي. معي هول العددين. 30 سنتي ضرب 4 اللي هن ال4 أسطر على 2 قسم 2 اللي هي 2 سنتي. بضرب 30 ضرب 4 قسم 2 حيطلع معي 60 سطر. فأنا 30 سنتي بيعطيني 60 سطر. طيب أنا هون يمكن تسألوا ليه 4 سنتي؟ ما نحن 10 كمان. إذا عملناها على 10 كمان حيطلع معنا 60. فما مشكلة يعني. حأعمل قدامكم. أنا بدي 30 سنتي
ضرب عنا 4 أسطر، عفوا معي 20 سطر بال10 سنتي. أنا لما قست 10 أسطر فينا نعمل مثلا 4 ضرب 5 يطلع معنا 20. يعني هلأ 30 ضرب 20 على 10 هيطلع معي كمان 60. فيكم تجربوها كمان على الكالكوليتر. فهيدا بشكل عام كيف نحسب نحنا حساباتنا للجيج يلي معي اياها. هلا حبلش استخدم انا الخيط، حاشرح بشكل تفصيلي عملي امامكم. خليهم هون عشان انتو تشوفوها. اخليها حدة. طيب هلا انا المفروض انه بدي اعمل كاست اون ل 30 غرزة. فهلا حاعمل كاست اون ل 30 غرزة. هاي 30 غرزة. هلا صغيرة حاعملها لأنه هي يعني عينة بس لأرجيكم كيف بتنشغل. هلا قبل ما أحكي كيف تنشغل، دايما أول غرزة حنعملها سليب، وآخر غرزة حنعملها بيرل. آخر غرزة حنعملها مقلوب، وأول غرزة حنعملها سليب دايما. ليش؟ حتى نحافظ على الحافة هون بتكون بهيدا الشكل. هيدا الشكل. فهلا خلينا نبدأ. حأعمل مثل ما بالسكتش موجود. عملت الكاست اون اللي هو عنا هيدا الخط الأحمر. عملت كاست اون ل3 غرز. هلا حأنزل واشتغل نت عادي. هعمل سليب بس لأول غرزة واشتغل نت ل30 غرزة اللي معي اياها، او انت العدد اللي معك اياه. اخر غرزة حنعملها بيرل لنحافظ على الحافة. اوكي خلصت. عملت اول دور او اول سطر. هلا بدنا نعمل اول شورت روز. اذا حتعمليه جيرمان شورت روز حتمشي 5 غرز وتعمل الحركة تبعت الجيرمان شورت روز. اذا حتعملي راب انترن حتعملي 4 غرز وتلفي على الغرزة الخامسة. هعمل سليب بيرل وايز لأول غرزة. هاي 2 3 4 هاي 5. هلا فيك تحطي ماركر وما ضروري، بس ححط ماركر انا لاجل تكون واضحة. هلا حابرم الشغل وبدي اعمل جيرمان شورت روز. خلي الماركر هون. حاسحب. هلا حتشوفوها بشكل سريع هون، بس انا عملت لها فيديوهات لهيدي التقنية. حارجع. ما ننسى اخر غرزة نحنا وراجعين حنعملها بيرل او غرزة مقلوبة. برجع ببرم شغلي. بدي ارجع اكمل. حاعمل سليب لاول غرزة بيرل وايز. حاشتغل 5 غرز وضيف 5 غرز. هاي 4. الخامسة اللي عملنا عليها قلتلكم ما في داعي للماركر لانه هي واضحة، بتلاقوا في مثل 2 ليكس هول انا نعملهم نتو توجذر. هيدا الشكل. حشيل الماركر ما إله داعي لانه واضح معي انا وين عملت ال5 غرز.
خلصنا، رحنا ورجعنا. هلا نرجع نطلع، عم نطلع هلا، بدنا نطلع ليصير معنا 10 غرز. معي هون 5. هلا من بعد ما عملنا هون ال5 غرز ولقطنا هون، هلا نطلع نكمل نعمل 10. يعني بدي اضيف 5. هي 1 2 3 4 هاي 5. إذا بعد الغرز 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. هلا بدي لف وارجع. هون بدي اعمل جيرمان شورت روز، او اذا عم تعمل اي شورت روز انه تانيين هعمل لها سليب، هارجع رجوع دايما هيك، ارجع انزل ارجع اطلع هيك وزيد 5 5. هابرم الشغل. هاي صرت عاملة 2 شورت روز. هلا بدنا ننتقل لهون، هاطلع هزيد على 10، هزيد بعد 5 ليصير معي 15 غرزة. هذا الشكل. وما ننسى نحن وراجعين نلقط التو ليكس ان كان بالراب انتر ولا جيرمان شورت روز. هون واضحين هالقطن. عملت انا ال10 غرز. هلا بدي اضيف كمان 5. هاي 5 صاروا 15. هابرم الشغل، بدي ارجع انزل، هاعمل تقنية الشورت روز. اخر غرزة هنعملها بيرل. هنكمل. بدك ضلني هيك اعمل زيد 5 الخلاص. هلا انا اقول العين اللي عملتها صغيرة فحاشتغلها، هشتغل كل الكاست اون معكم. هلا بدي اطلع ليصيروا 20 غرزة. انا بس اوصل محل ما برمت حيكونوا واضحين معي. بهذا الشكل. إذا حعدهم 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. هاي 15. هلأ بدي أعمل لأوصل لل20. حكمل 16 17 18 19 20. هأبرم. هأنزلهم. هلأ أنا هون عم بنزل. آخر غرزة حنعملها بيرل. هلا وصلنا لل20. هلا بدنا نكمل نعمل. نزلنا هلا نطلع هيدا اللون الأحمر. بدي أطلع وضيف 5 ليصيروا 25 غرزة.
هول حاخدهم 2 مع بعض كأنه عم بعمل نت توجذر. هلا بدي ضيف كمان 5 غرز. هاي 21 22 23 24 هاي 25. هلا هون معي اخر شي ال5 غرز تبعوا ال30. هلا حابرم الشغل. هعمل لها سليب لاول غرزة، اخد الخط لورا، هرجع انزل نزول واشتغلهم. هلا انا رجعت نزلت. هلا بدي ارجع اطلع، انا حاشتغلهم كلهم. وصلت لمحل ما كنت عم بعمل هون لف. هاخدهم 2 مع بعض. هلا طلعت. هلا حزيد هون عملت اللف. هلا بدي زيد 3 غرز، ال5 غرز اخر شي بالشورت روز. هلا بدي انزل، بس بدي انزل بدي احط ماركر لانه بدي اترك 10 غرز. بدي اعد 10 غرز. انا مقررة اترك 10 غرز، انت قد ايه مقررة؟ مثلا انا هون بالتنورة 15 غرزة كنت عم بترك وحضيف 15. هون حاترك 10 غرز. حط ماركر هول ال10 غرز للخصر. هاي 7 8 9 هاي 10. هحط ماركر. هلا هون بدي اضيف بشكل متساوي 10 غرز. اوكي، هاي بالنسبة للايفن سكيرت. بدي اضيف هلا هون بهول الغرز اللي معي، بدي اضيف فيهم 10 غرز. فبهيدا الشكل حصير اعمل. هلا كيف حنزيد؟ حنزيد بتقنية الكي اف بي الانكريز. كمان حاترك لكم رابط لهيدي تقنية التزايد تحت بصندوق الوصف. منفوت باللوب الأمامية ومنرجع باللوب الخلفية، هيك بنتزايد غرزتين. طيب هاي معي 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. المفروض يرجعوا 30 غرزة. آخر غرزة بدي أعملها بيرل. هلا إذا بعد الغرز معي المفروض يكونوا 30 غرزة رجعوا. مفروض يكونوا 30 غرزة. هلا هاي بحال إذا بدنا إياها ايفن سكيرت. إذا بدنا إياها سكيرت التنورة مع زيول ما حضيف هون بطريقة متساوية، لا بدي أعمل كاست اون لل10 غرز اللي تركتهم هون، أو أي عدد غرز أنت تركتيه للخصر بدك تضيفيه بنهاية الشغل. كاست اون كتير سهلة. بتلفي هيك الخيط هذا الشكل. هاي 1 2. أنا على أساس أعمل سلسلة يعني للكاست اون، بس ما عملت لهلا. إن شاء الله بعمل. فيك تختاري أي تقنية كاست اون تعمليها. هاي أسهل طريقة. بتلفيه هيك على اصبعك وبتبرمي بصير مثل اكس او دائرة، تفوتي فيها وبتسحبيه. بدي اضيف 10 غرز. هاي 1 2 3 4 5 6 7 8 9 هاي 10. هيك انا ضفت ال10 غرز يلي اخدتهم
للخصر، وبشتغل عادي، بشتغل لعند هيك 5 10 15، يعني نفس اللي كنت عم بشتغله قبل. الوجه هي ذاتها بتنشغل، الشورت روز هن ذاتهم بينشغلوا، بس شكل التنورة يلي مع زيول ويلي حتكون ايفن. هون الاختلاف بوين حنزيد الغرز. يلي بزيول حنعمل كاست اون للغرز يلي نحن قررنا يكونوا للخصر، وبالتنورة المتساوية من تحت حنضيفهم بشكل متساوي ضمن الوجه هي ذاتها. فهيدي بس حبيت يعني كمان اشرحها ان شاء الله تكون مفهومة. طبعا اي سؤال تحت اسألوني اياه بالتعليقات. هلأ من بعد ما شرحت ان شاء الله يا رب عن جد يكون مفهوم. هي كتير سهلة، بس شوي بدها يعني يلي ما بيعرف كيف يحسب الطول او المحيط، وما بيعرف الشورت روز، حيلاقيها يعني فيها كتير اشياء دسمة، بس هي كتير سهلة يعني منا صعبة. فان شاء الله يعني تكونوا لقيتوها سهلة. هلا انا شاغلة تنورة عجنب، هجيبها هلا. حشيل هول مثل ما قلت لكم، هول الصور حنزلهم عندي على الكوميونتي او وعلى الانستغرام. تبعت كل شيء لان خلصنا كتابة وخلصنا حسابات. انا حطيتها على سلكان مثل ما شايفين. هون دمجت سلك حتى تكون مبينة معكم الشكل النهائي كيف حيكون. هحاول اذا قدرت صورها صورة، يعني اذا قدرت احط لكم اياها، هحاول ارجيكم اياها تدريجيا. هون انا خلصت اخر شي، كنت عم بشتغل اخر وجه مثل ما شايفين مبينين هيدا الشكل. هون كنت عم بترك غرز للخصر هيدا الشكل، يعني بتحسوها جاي باراليلوجرام التنورة هيك. هلا هجيب هون هحطها عند اول ماركر عندي اياه هيدا الشكل. هلا حفك انا الوصلة خلف الكاميرا حتى لي اقدر اشتغلها. انا بس حطيتهم على سلكان حتى تبين معكم. هلا بس خلص شغل هول البليدز او الويدجز او الشفرة، بدي اعمل هلا بايند اوف للغرز. عاملهم طبعا كلهم نت وبايند اوف، نت وبايند اوف. هعملهم انا على السريع. خلي البايند اوف الخاص فيك شوي رخو، او واستخدمي ابرة للبايند اوف اكبر ب1 ملي. هشيل الاول ماركر بصادفني لانه هاي غرزة زيادة. هعمل على اول غرزة. هلا صرت تمام. هيدا الشكل. هاي غرز الخصر عندي اياهم على الابرة. ختمت من هالجهة مثل ما شايفين، خاتمة بطريقة منه شادد، ختم منيح. هلا هجيب هيدا الشكل، بدي احطهم بدي احطهم على بعض لانه بدي خيط هيدول الجنبين. احطها هيك مثل ما ملاحظين. هيدا بدي خيط هيك. فيكن تحطوا دبابيس عشان تضلكن ماشيين الخياطة بشكل منيح. هنجيب نفس الخيط يلي عم نشتغل فيه ونحطه بإبرة التنظيف ونخيط. هحدد الطول انه اخد قياس هيدا الخيط 3 مرات. هو ما بدنا هالقد، بس يزيد احسن
ما ينقص. نحنا 2 كافي، بس أحسن ما ينقصنا. طريقة الخياطة بتشبه كتير الريفيرس ستوكينج ستيتش. عنا مثل ما شايفين هيدول البريدجز، ما بعرف إذا واضحين حيكونوا لأن الخيط أنجورا جولد هيدا كتير رفيع. أول شي حاول أشبك الخيط، أعمل له عقدة مع هيدا محل ما كنت عم بعمل كاست اون. أول شي بدنا نفوت محل ما ظاهر يعني ما بعرف، إن شاء الله تكون واضحة. عنا هاي أول بريدج، محل ما ظاهر الخيط حنفوت. هنرجع نظهر محل ما نازل، هنجي عند هيدي الغرزة اللي هون كمان نفس الشي، نشوف الخيط من وين ظاهر ونفوت معه. شايفين هاي المطب فايت من هون، فأنا حفوت كمان من هون، هروح محل ما المطب الفوقاني مبين عندي ظاهر. حتلاقوا الفيديو أكيد بشكل أوسع، أنا يعني ما حخيطها أمام الكاميرا هاي كلياتها، بس هيك يعني بشكل مبدئي حخيط أمامكم. حأرجع خيطها خلف الكاميرا. طبعا حتلاقوا بصندوق الوصف الفيديو. هكمل أنا خلف الكاميرا، هخيطها كلياتها سوا أوصل لفوق وارجع لاقيكم. هي آخر كم غرزة شوي، بس هيك خلصنا عشان ما يكون معنا فتحات ولا شي. اوكي، هذا الشكل خلصنا مثل ما شايفين. يعني مرتين لو طويته كمان منيح، بس ما بشكل خليه هيك. هلا حشيل الخيط، الإبرة من الخيط، بس حخليه للخيط لأن بدي ثبته. هلا حطه هيك من جوا. هلا مثل ما شايفين هاي الخياطة حتكون شوي مبينة، ما بيأثر يعني. عملتها على السريع أنا وكتير شوق، بس يعني منيحة مثل ما شايفين. هي هون بس بتضيع، هلا بس أعمل لها بلوكينج وهيك بيرجع الخيط شوي بياخد على بعضه. هلا خلصنا التنورة، بدنا ننتقل هلا لجزئية الخصر. عنا هول الغرز يلي لأول وجه، هول بدي اشتغلهم مع بعض مع هول الغرز. هون عندي 15 وهول 15، بدي اعمل لهم نت توجذر هول مع بعض. هحطهم لهول الغرز على سنارة تانية، إبرة تانية. بعد ما حطيتهم على سنارة تانية أو إبرة تانية بهيدا الشكل، بدي الإبرة اللي حتحطوها هي دبقان، حتبرموا هيك وتقربوهم لقدام. هلا بدي أعمل نت توجذر مع هول وهول. هنقربهم هول اثنين. هاخد هول هون عندي لأنه لما برمت وقت عم بعمل الشورت روز، هاخدهم وكبهم على القلب. نفس الشي هاي وهاي.
ان شاء الله يكون واضح على التصوير شو عم بعمل. عم باخد اللوب من الاول ابرة ولوب من تاني ابرة وعم بشتغلهم اثنيناتهم نت توجذر. لازم نعملهم بس هيك حنعمل بس بدنا نخيط الخصر. هيك بكون خلصت من هالمرحلة وجمعت بشكل منيح ومتساوي هيدول اللي فوق. هلا فينا نشيل الماركرات كلهم، كل ما نوصل لماركر فينا نشيله. هلا بدنا نشتغل محيط الخصر. انت قديه معك هيدا الالاستيك باند، قديه معك اياه تشتغلي محيط الخصر. انا معي اياه 3 سنتي بتذكر. اشتغل غرز ريب 1 باي 1، غرزة عدلة غرزة مقلوبة. بس اول دور هاشتغله عادي غرز نت، لانه بدي محل ما عملنا الجيرمان شورت روز في ليجز هول بدي اخدهم اعملهم نت توجذر. بدي اعدل وين معي شورت روز او محل ما لفيت يعني لكمل شغل بالشورت روز. حيكون معي تو ليجز هول بدي اخدهم اعملهم نت توجذر. فاول دور هيدا حاشتغله كله غرز نت لعدل السطر فيه، ومن بعده مثل ما شايفين هون اشتغلهم مع بعض. ومن بعده بدي اتأكد انا انه عدد الغرز اللي معي اياه هون بيقبلوا القسمة على 2، وبدي اعمل 1 باي 1 ريب. هتشتغلي المسافة المطلوبة منك حسب انت قديه المطاط القياس معك بغرزة الريب. هعمل هيدا الدور خلف الكاميرا، هأتأكد من غرزي انه قابلين القسمة على 2، وارجع لاقيكن حتى نعمل غرز الريب مع بعض. خلصت وصلت لعند اخر غرزتين. هلا اخر غرزتين احسن عشان ما يطلع معنا هيدي الفراغ الكبير، فحاخد هول 2 مع بعض مع لوب من تحت. هاي اللوب اللي من تحت هاخد هول 2 مع بعض. هحاول شد ايدي على هاي الغرزة مثل ما شايفين راحت هيدا الفراغ اللي معي. هخليه هيدا الماركر الوحيد حتى يعلم لي بداية الدور ونهاية الدور بكل دور جديد. هلا بدي اعمل وحدة عدلة وحدة مقلوب، وحدة عدلة وحدة مقلوب على كل الغرز اللي معي اياها. بدي ضلني عم بشتغل انا ادوار حتى يصير معي 3 سنتيمتر. فانا حضلني اشتغل وقيس بس يصير 3 سنتيمتر بالنسبة لإلي. بالنسبة لإلك انت قديه معك اياه قياس المطاط حتشتغلي قده، وكمان نفس المسافة اللي اشتغلتيها كمان حتشتغليها، لانه حنتني هاي اللي حنشتغلها حنتني حتى نعمل كفر للمطاط والمطاط يكون بالداخل. فانا عشان الفيديو اكيد ما يكون طويل حاشتغل انا هولي بس 1 عدلة 1 مقلوب لمدى انا لازم 3 سنتيمتر، بس انا حاشتغل 6 سنتيمتر حتى اقدر اعمل تانية على المطاط اللي معي. فهشتغلهم خلف الكاميرا وارجع لاقيكم حتى ننتقل لمرحلة كيف نخيط التانية بس نتنيها كيف نخيطها. اشتغلت المسافة يلي أنا بدي إياها حسب طول المطاط يلي معي 3 سنتي. فأنا اشتغلت
6 سنتي بدون ما شد ولا شي عرياحتها. بدي قيس هاي 6 سنتي وهي القطعة مرتاحة، فأنا ما بدي مط ولا إنه عرياحتها 6 سنتي خلص. هلأ بنجي للمطاط قديه بدنا نقص. أنا معي هون القياس 80 سنتي، نصف هيدا 40، يعني 80 سنتي. 80 سنتي المحيط دوران الخصر أنا عندي. هقص المطاط، هنقص 10 سنتي. محيط الخصر عندي 80، قصيت المطاط 70، يعني نقصت 10 سنتي من مجموع محيط الخصر، وعلى هيدا الأساس أنا قصيت المطاط. هلأ منجهز المطاط، منحطه هيك على جنب. هلأ بدنا ننتقل لمرحلة إنه بدنا نشتغل ونتني ونعمل بيت للمطاط. حنحمل هيك القطعة بهيدا الشكل مشان تكون واضحة بهيدا الشكل. هلأ حنعوز سنارة كروشيه وإبرة مدببة وحدة حتى تساعدنا بالشغل. هاي إبرة مدببة حتكون نفس القياس الإبرة اللي اشتغلنا فيها التنورة، وإبرة الكروشيه أنا عم بستخدم كمان نفس القياس 3.5 ملم. هلأ هنشتغل جزئية جزئية. أول شي بدي طلق طيلة عنا هون، هاي أول غرزة بدي ألقط منها لوب. هاجي عند تاني غرزة، نحنا بتكون واضحة معك هيدا الشكل. هاي تاني غرزة، يعني حألقط أنا عدد غرز يكونوا مريحين معي إنه اشتغل فيهم. بهيدا الشكل عم بلقط أنا. هكمل عم بلقط من تحت لفوق. هلا انا مشان الفيديو حاكتفي القط بس هول. طبعا بدنا نلقط كلهم، بس حنشتغل جزئية جزئية حتى نكون مرتاحين بالشغل اكتر. هلا هيدا الخيط ما بقى عايزينه، فيكم تقصوه. هلا بس حنقص نترك شوية خيط حتى نخفيه يعني ونثبت فيه لاحقا. هلا حخليه هيك على جنب، حاتجاهله. حاكمش الإبرة المدببة والإبرة يلي من جهة اليسار. هقرب الغرز هيك للأمام. هاخد الغرزة من تحت هظهرها، واخد غرزة من فوق وظهرها، وهعملهم سليب ستيتش مع بعض. هاخد غرزة من هون غرزة من هون غرزة، يعني نطلع مثل زيكزاك. اخدت من فوق، هلا بدي اخد من تحت، هفوتها بقلبها. هاخد اللي فوق فوتها بقلبها، اللي تحت فوتها بقلبها، وهيك. طريقة كتير سهلة مرنة، ما بتعطي شد للقطعة. هلأ أكيد بنشوفها مع بعض. هاجي هون بعمل سليب ستيتش، هاجي على هاي سليب ستيتش، وهكذا على داير كل الباند، الويست باند يلي عندي اياه، او محيط الخصر يلي عندي اياه. هخلصهم امام الكاميرا حتى ارجيكم الشكل وكيف ندخل المطاط جزئية جزئية. هخليها.
هلا هيك هون نحنا هحط فيها ماركر عبال ما اشرح لكم حتى ما يفلت. مثل ما شايفين صار عنا هون محل ما حندخل نحنا المطاط تسكر وبطريقة كتير مرنة، يعني ليكو شادة أنا خلص على كل القطع. فهلأ بدي ارجع كمل بالقط هيك لنقول هون شي 20 غرزة وبعملهم هيك لحتى اوصل للنهاية. اوكي هلأ فينا دايركت كل ما صار معنا مسافة يعني معينة ندخل المطاط. انا هلأ حدخله امامكم عشان تشوفوا كيف. خلينا نعمله هيك. هذا الشكل، بعرف اذا واضحة بس هيك. كل ما هلا بشتغل بفوت المطاط اكتر لحتى خلص اخر شي واخر شي اكيد حخيط هيدول الاثنين الجنبين مع بعض وثبت يعني المطاط وبنختمها. هلا حنلقط غرز من هون، حنكمل لقط غرز. هذا الشكل. هرجع اخد اللوب اللي كانت بإبرة بسرنات الكروشيه قبل، وبدي كمل نفس اللي عملته هون. حكمل هشتغلهم انا خلف الكاميرا عشان الفيديو اكيد ما يكون طويل، ونرجع تابع معكم ننهيها كليا، نخيط المطاط ونخفي الخيوط وكل شيء ونكون خلصنا. فحاعمل على خلف الكاميرا ونرجع. خلصت. هلا اخر شيء لما قصينا الخيط بدنا ناخدها اخر غرزة يلي كانت على الابر، الغرز اللي فوق حنعمل سليب ستيتش ونسحب الخيط. بس هيدا الخيط حندخله لجوا في هيدا الخيط. خلينا نربطهم متاني اكتر وندخلهم محل ما حنحط المطاط يعني بالغلاف جوا. هلا قبل ما ندخل المطاط بدي ابرة حادة وخيط خياطة هعبيهم حتى نخيط بس المطاط. يعني هاي الخطوة كتير سهلة، فيك تعمليها على مكنة الخياطة تخيطيهم ببعض وفيك يدوي. هنخيطهم بهيدا الشكل حتى ما تعطي سماكة. من بعد ما خلص ثبتناها هعمل عقدة وخلي المطاط يدخل لجوا. هذا الشكل.
هلا هنخيط هاي الفتحة، هنجيب نفس خيط اللي كنا عم نشتغل فيه، بس تسكرت خلاص. فينا نعلق هون هاند ميد او السايز او اي شي بالشكل. حتى نحدد الخلف، هاي يعني شي اختياري انك تحط الهاند ميد والسايز. مثل ما شايفين، محل ما عملنا هون ليكو قد بتمغط، يعني هون الختم كان مرن، ليكو شكله من جوا. هيدا الشكل النهائي لتنورتنا. ان شاء الله كان الشرح مفيد. هو يعني كاشرحها للتنورة كان بيتطلب مني يعني جهد حتى امرق على الخطوات بطريقة سلسة حتى توصل يعني للكل والكل يقدر يستوعبها. هي كتير سهلة، بس مثل ما قلت الشرح تاعها علي كان صعب اني اوصل الفكرة. فان شاء الله يعني اذا وصلت الفكرة اكتبوا لي تحت بالتعليقات، واذا طبقتوها للتنورة شاركوني الصور على الانستغرام. في فيديو حيكون خاص بفيديو الشورت روز تبعت هيدي التنورة، حيكون الاشياء الاكسترا الاضافية اللي فينا نعملها للتنورة. حاحكي اشياء اضافية اذا بدنا اياها كلوش اكتر، اذا بدنا نعمل هون للحافة نعمل لها ديزاين، واشياء تانية. يعني حاحكي بهداك الفيديو بشكل منفصل عن هيدا الفيديو، لانه هيدا الفيديو طويل، فقررت اعملهم بفيديو منفصل لهول الاكسترا. اللي حابة تعملهم او حابة يعني تعرف اكتر عن هاي الامور فيها تحضر الفيديو التالي، حتلاقي رابط الفيديو تحت بصندوق الوصف او باول تعليق مثبت. وهيك بنكون انتهينا من هاي التنورة الحلوة. ان شاء الله ترقبوا فيديوهات جديدة كمان. ما تنسي تشتركي بالقناة وتعملي لي لايك للفيديو، وانا بشوفكم فيديوهات جديدة. هلا بالكم ضلوا بخير يا رب. باي باي.